فين هو الكناش ديالك؟ ال PC ديالك هزه تحت منك بحال هكا. ها داخله للجواج فيه جميع ال rules اللي غادا بهم، والو. كسول على اختها، تلقايه مع الخدامة، تلقايه مع صاحبته القديمة، اش موجده الخطط. صافي اللي تجي تدمرك، تدوري تدوري وتبكي عليها، بديتي تهضري لقيتو حصلتو، هزيت التليفون لقيتو داير، ولا تلقاي عنده كارطونه حاط فيها داكشي ديال sadomaso قاد على هادشي يدي. ما كنتش عارفه انا هو بحال هكا، انا صدمني. ما كنت يجي يلقاك حطيتي ال matériel ربطيه وباكا كضحكي مع راسك كدير programme، او يلقاك هزيتي حوايجك ومشيتي في حالاتك وكتجلسي تدوري في بلاصتك تغبني على ايامك. اذا انت حقيرة ما كتبعيش اللايفات ديالي، كتبعي اللايفات ديالي غتجوجي عندك علاقة. بدا نشوف راسي انا اش كنقلب من ديك العلاقة، علاش باغا نتزوج واش موجده، شكون هو، هو لاش غنليقو، لاش مليقاه، اش باغا بيه، باغا تزوجي توالدي صالح الاولاد، بعدا باغا توالدي. ايوا هاد الحرام هادو ديال les assurances non اش موجده، باغا توالدي. لا اختي بغيتنا نديرو الوليدات، ايوا ورينا نشوفو الموديل. باغا توالدي، شحال فيك ديال الطول، شنو هما الامراض اللي عندك في العائلة ديالك، كي دايرة الصحة، عندكم شي صلوعيه، عندكم شي صقوعيه، عندكم.